الصباح في عرعر. السلام عليكم. الساعة 9:52 مدينة عرعر. 28/7/1442 للهجرة. الغبار قوي، رياح قوية. هذه يا ساتر الدنيا انعدمت. شوف الراية شفتها في حياتي. ما شاء الله. كم سنة كابتن طيران انت؟ اخر مرة شفت حاجة كانت شبه كده 1982. انت كم سنة طيران؟ من سنة 79. يا ساتر أول مرة أشوف حاجة زي كده. هذا الآن الرؤية. الراية معدومة الراية. تتصور كمان.